فيه اللي ثمنه كتير قوي وهيئ لك لأنك لا ترى، وفيه اللي ثمنه لا شيء ولكن هذا لبس ذاك وذاك لبس هو. المادة وهذا الشيء عندما يجتمعا يشكل مادة يتسبقها الميقات، وهذا الميقات نواة الدهر، أي نواة علم وجود بداية أول مادة. ويحيط بها أيضا لأنه رقم واحد خليفة الله لا يضل ولا يضل. يوم يعدي يوم اقتبسته كان به، ما اقتبستوش لا للوراء لا للإيفرس، فتك معنا. فاغتنمه خير لك، خير ما تتبلد، ونحن لك من المغششين. فيا بنك فقير أعلم منك ابنوك، ولكن ارتقتها العنجهية والكبرياء اللي على الفاضي اللي مش لاقيين تجيبوا مرتباتكم، وإلا كنتوا اغتنيتم من مليارات عدتوها، جاتكوا خيبة. جاتكوا خيبة يا رأس مالية مدنسة وفشلة، فشلة إداريا ومدنسة من حرام أي ممسوسة، ولذلك خايف عليها. يا أخي اوهبها كلها لله. ألم ترى أولم تعلم بمن وهب تجارته عندما تختم نواة عشار يهبها لله، ويبدأ من جديد بإحدى الأسودين الماء إلى أن يرى التمر المطمور في المكان اللي هيقعد فيه بالإيجار، وبعد أن يؤجر يشتري، وبعد ما أن يشتري يتاجر، وبعد ما أن تكتمل تجارته ينفق ما فعله، وهلم جرة. عندما تعي هذا المقياس ستعي كيفية الثراء من خلال قراءة القرآن مرة واحدة. بعد ذلك ستعي أنه لا يقرأ لأنه بستان يجمع نواة جنان الرحمن ومطويه طي السجل للكتب. لأنه كلمة ومخلوق، كلمة كن ومخلوق قرآن. يقرأ له معارك ومدارك وعلوم ذرية وعلوم كونية وميكنة بشرية وميكنة ذرية وميكنة كهربائية وكهرومائية وكهرومغناطيسية وكهروحنطرية. مش السادة اللي بيتفرجوا، لا، ده في أمامي من كل الفصائل وخيرها وصفوته. ولكن نظري دايما لمن سيرى لابد أن يعي أن يوجد من يقول ومن يقال له خلف الكواليس، لأننا كما ذكرنا خلف الكواليس نعينك على هذا القانون اللي يشكل نار، ونحن لك فيه جنة. جنة جمع جنان. عاوز ايه؟ نعلمك الكيفية، اي الحركة القائمة على ذات الشيء اللي انت عاوز. نقول لك اهو، و77% لسعادتك و23% للشركة، 3 علاقات عامة، و3 من خلال الشخماط اللي هيجيك. ما هو ده خبير، لو تعرف هو خبير في ايه تسيب الملوية بتاعتك على الملوية وتدور الجري عندما تعي مكانته العلمية اللي ارتقى علمك ذاته بها.
من خلال المثلث التي ارتقاك وارتقى أعلى منك بكثير الكثير. يا من تدير لنا ظهرك، اعلم أننا كتابك، وأنطقنا الله حتى نعلمك بأن كتابك عمرك، إن اغتنمته فهو لك، وإن خسرته فهو عليك. هذا هو كتابك اللي يشكل قرآنك، كما وضعه كن ويشكل قرآن فيه علم الذرة وعلم الأقوام التي هي أمثالنا وخير منا، لأنها تمتلك قانون الديمومة ولا تضيعه، ولكننا من نحن ضيعنا المثلث. ويقول لك يعني المثلث حمار يمتلك قانون الديمومة، مرة واحدة يروح على المشوار بداية اللا نهاية تنام عليه يوديك ويجيبه. الإنسان يا أخي ما تعلملوش ديانة ولا ملة، لأنه أخذ الغاية المبررة لوسيلته السوداء التي به في النار ملقية، به هي في النار ملقية في أسفل السافلين في واد سحيق ونعي من الله مقداره. ولكن من ألقى بذات نفسه لا يعي، لأنه اتزحم. معلش، ما هو ما كانش يزعل اللي يتفلت مني. إيه اللي يزعلك يا رسول الله؟ قال ما يتفلت مني عبد ويفلت مني كده أبقى زعلان علشانه أوي. ليه؟ أصله رحمة للعالمين، والعالم الأول اللي احنا فيه ده والآخر يشكل لنا الأول والثاني يشكل لنا. خايف من الآخر ليه؟ خايف تواجهه ليه؟ ده أنا بعت لك بديل يشكل صفير العلم، أي سفراء العلم، خير ما أنجبتهم شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام، التي ستخزيك وتخسيك أينما كنت وأينا كانت درجتك، لأن بها كل الدرجات والدركات. وبناء عليه جمعت بقانون يوم الجمع حتى تتمكن من القول الثابت التي به عليك أن تلم هدومك وخيبتك. فعندما تعي آلة الديمومة التي بها أشتري أرضك وأسحب فلوسك وببلاش من دقنك وحاجتينك، ما هي آلة ديمومة، مية وكهرباء بأجور رمزية، ولكن ستنجب لك ما لم تكن على ثمنه ولا إجادة قادر. المادة الهنية، الطعم الجميل اللي كنا بنلاقيه في فاكهة زمان وأكل زمان، تقوى الله في الأمة التي فقدت طعم الأكل بقانون صلي كأنك لم تصلي، استطعم كأنك لم تستطعم، كل كأنك لم تأكل. تقوى الله في من يأكل. فعندما تعي ما نقول نحن بك من المهللين ولك من المكبرين وعاش بر بلا سمعنا صوت سعادتك واطلع من خلف الكواليس، وريني نفسك، عايز اشوفك، حتى الناس كمان عايزه تشوفك. وحشتها، وحشها التواضع، وحشها الادب، وحشها الاخلاق. بقت عمله صعبه جدا. ليه؟ للدرجه دي فقدنا الامانه مع الله، غير امنين ان يستأمننا على فقراء ومساكين الامه. مش هنسيب العبد وسيده على الاسفلت ده خالص،
يبقى العبد زي سيده، ولكن عندما سيده يرتقي بالعلم، حينئذ يكون سيد وله مرتبته التي وجدها له الله وثبته عليها في يوم لا علم إلا علمه المؤدي ليوم لا يوم بعده. ما نحن في يوم لا نموت ولا نحيا، ما فيش شيء دائم له الحياة الدائمة لأنه دائم ومتجدد. تنسف بمقاييس لوقح رياح ذرية. ولا موت لأنه عندما نعلم مصطلح الموت أنه يشكل الفراق، كما فارق الزحف التي كان حيوان منوي اصطفاه الله حتى يكون فلان ابن فلان ابن فلان، يبقى أخذه من هذا الطحلب يشكل إماتة فراق لمن كان معه، لا يلبسون على طحالبهم شيئا زي السمك، مادة سمكية تحلب زي السمك البقرورة ببطن اللي بيعوم على وش الماء. تفهم يا عويس؟ ركز فيك حبيب قلبي. فهنا بنرى رقم واحد المادة المتطحلبة بشكل سمكي، كلانا واحد، هي تحسب أنها هو وهو يحسب أنه هو، كلاهما اخترقا. فترى أن البويضة أحيانا تنجب زوجين ذكر وأنثى، علهم يكون لنا مقياس ويسمى توأم، لأنها حينئذ كانت تحسب أنها من الخارقين فوجدت أنها من الحالقين، وحينئذ آنذاك برضه احتسب أنه من الخارقين، فظن أنه ففعلا اتضح أنه هو من الخارقين. إذا تقوى الله يا أخي. فحتى تتمكن من العمل معنا كمؤسسات لا تعي ما قالت شركة الدائرة الثلاثية وتدعي العبط والاستهبال، ولكننا بكل الأسباب والأسباب ناخد علشان فيه ضرب على القفا بعد كده. أسيبها بقى بلطجة سياسية، بلطجة أخلاقية، بلطجة علمية، هرطقة عفريتية، احسبها معونة شيء، احسبها أي مصيبة تاخدك من أي مصايب مصندئة ومتصندئة، احسبها بأي حسابات مصندئة ومغلفة، متكتلة ومتفرقة، ولايات متحدة هو متفرقة من إعصار شوية هوا، نفس الإجري يا جماعة. ما احنا كنا متحدين بقى في التوقيع ده، احنا اسمنا الولايات المتحدة الأمريكية. بتجري ليه يا بقى؟ ما هو إعصار. طب إعصار يخلي الولايات المتحدة تتفرق، يبقى نجمع بقى، يبقى نكلم اللي بيجروا من الإعصار المتفرقة والمتحدة اللي هي إيه؟ ما جالهاش الإعصار لسه. فيبقى بنكلم الاثنين، لعل اللي ما جالوش الإعصار يتروى ويعي ما يقال ويشوف لنا بقى بيزنس علشان نشغل عنده الشغالة، ولازم نشغل من بيزنسه هنا الأول لمصر أم الضيافات اللي هتضيفك أول واحد يليك الآخرين. من إمتى علمت أن مصر لا تضيف الهاجع والناجع والنايم على صرصور ودن؟ إذا كان المثلث ده بتضيفه مصر، إزاي مش هتضيف جيرانها من كوالالمبور حتى زوالالمبور؟ يا أخي تقوى الله في جزر القمر خيبة فم عمي الله، ما يقول لك اقتربت الساعة وانشق القمر، هتطلع لك حتت صغيرة كده لها اسمها ملهاش لازمة. طب ما يا أخي ما نتقى الله ويبقى لها لازمة. فعندما تعي
أنا عطلت ميقات مبين ومعلوم الرأسمالية التي بمالها حرة وتعي ما تفعل وتشتري كرسي سعادتك أيا كان رقيه بكل الأوضاع وبكل الأشكال. علك أن تعي مما يقال الآن أنه الحق، رضينا أم أبينا، لأنه الحق وقانون وقنن وجسد في مدينة الشمس، يقودها قانون واضع آلات ديمومة تثبت قانونيته الكونية وليست الدولية بتاعتك القائمة على 9 أصفار، بل هذه 10 أصفار وتسمى تكامل نواة المنظومة الرقمية. كيفية ارتقاء الصحراء بمركب سيدنا نوح عليه الصلاة والسلام، سنفجر له عين ينبوع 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 قد خبه فمك إن لم تعي أن هذه الأعين وهذه المسميات تشكل قوانين تغنيك إن كنت تريد غنى، نغنيك نحن من الله من خلال علمك به وإدلاءك ما أقول من مثلثات تاخد عليها أجر. ده احنا بلا واقع الرياح مش بديها معاك، ده انت مفلس يا بتاع الهوى اللي بتسمى هوى، احنا على الهوى، ده انت مفلس بهواك. ده انا هوريك لواقع رياح الهوى دي تعمل دخل كام، ومن غير ما اطلع الهوى يا طالع البقرة. ما هو إن لم ترى ستفلس الآن أو بعد الآن بقليل، وميقات مبين ومعلوم. فوقفت لأهل الهبة والجخامة والفخامة باب الرأسمالية، لأنه عندما يفتح كل واحد حر في أرضه يعمل فيها الشخللي طالما في داخل أرضه ولا يؤذي جاره. فعندما تأتيه حلة وحلت لك الضيافة 3 أيام، لأنك محروم من ركوب الحمار عندما كان أبي أنا الفلاح وإنت ابن رئيس جمهورية مبجل محجل مفجل يا معالي الفخامة. لم ترتقي الحمار ولا الحمارة، نحن وادي بني حمير من يرتقي، ولكنك تأتي عندنا حتى تركب الحمارة، ونرى ابن الريس ركب الحمارة ويا ريته عارف يركبها. ده عايز حمار يعلمه ركوب الحمار، يعني ابن رئيس ويفقد قانون سواقة الحمار وسيارة رخص النمر بتاعتها لواقع رياح ما بتتقراش يا أخي سبحان الله، وفي ناس تلاقي رقمها يا أخي سبحان الله طول الظل. ما هو حصحص الحق وسوف ترى يا من فلت منك الحق، وإن فلت أكثر من ذلك فعي أنه سيلقاك أينما كنت. يا صاحب الأمر من علم ورأسمالية وحكم، لأن ده الترتيب الأبجدي القانون الكوني. رقم 1 العلم، 2 الرأسمالية التي ستتفاعل، 3 الحكم نواة الشعوب. اللي يرى العلم الحق والمال الحلال التي ينجب ولد صالح خير أولاد وشباب ومدد يا سيدنا علي عليه الصلاة والسلام حتى نعي أنه خليفة لسيدنا محمد، حتى لا نختلف
إيه علاوي؟ ما هو سيدنا علي عليه الصلاة والسلام نبي. امال ايه؟ طالما لبس جلبابه ونام في فراشه ووعى ان سيلقى اول ضربه بقانون ضاربين في اكبادهم كفايه من كل قبيله هبيله، يعي رقم واحد ذره لواقح رياح من العلم، هبيله من بني هبيله، يقول توقف حتى نعي من الملقى من المطروح، يلقوه سيدنا علي. فعندما تعي أن بهذه الحالة يكون سبق النبي عندما يقضى عليه بضربة البهايم ضربة واحدة كما دبر، فتعي أنه سيسبق الرسول ويرى مكانه في الجنة ويتبوأه إلى أن يأتي صاحب الساعة أنا والساعة كهاتين ويقول يا رب أن تأتي الساعة، لأنه سبق الرسول ورأى مكانه من بعد إلى أن يأتي صاحب الساعة يدخل ويلبس هذا المكان التي تبوأه من خلال رؤيته عبر المقابر يا أخي إلى أن يأتي صاحب الساعة. وبعد ذلك قبرك يشكل الدنيا 60-70 فوق 70 وتفارق، وهذا يسمى فراق وملقب بموت. علنا أن نتدبر أن يكمن في نواة الموت الإحياء، ولكن من خلال الكيفية أي الحركة القائمة على ذات الجلباب اللي تغير من تحلب لآدمي إلى بعد ذلك من نور، يبقى من ماء 2 تحلب زائد إنسان حتى يعي الأسودين الماء والطم، وبعد ذلك نور النار اللي يجسد لنا حجارة كريمة نراها لؤلؤ مكنون، حتى إلا أن تعي كيفية تكوينه من أي مادة وبنسبة كام على كام في كام يساوي كام، يديك لؤلؤة ولا ماسة. تقوى الله يا أخي في الحجارة الكريمة، وعي أن الذهب مقياس الطماع، وانظر لمن يحب الذهب في الدنيا أنه مقياس الطماع إن لم يستثمره وينجب حجارة كريمة تراها كاللؤلؤ المكنون، تنجب ثمر مش مهرمن. نتكلم 10 دقايق دماغه تلف ودينه يلف. فيا أصحاب الكراسي والمرتبات والمرتبات، وقفت باب الرأسمالية علكم تعلمون ما يقال ومن خلاله تبزنسون، ولكنكم أكثركم تعود على ما يقال ويتفاعل مع المفاعل، وبناء عليه نرصد سوء الفهم ونريه لمن لا يرى المقياس. من خلال ما نرى نلقي كيفية فك هذا الكرب يا كرب. يقول لك الدود ممدود في العمود، راح يقابله في المقابر وكلمة السر الدود ممدود في العمود، وما انتش فاهم انت بتتفرج على ايه بره. ما هو العمود اهو والدود اهو، ما هو هياكلك لكن يعلم الكيفية القائمة على ده. من حنيته جابوا لك دود اصلا من غير سنان عشان ما تتألمش المادة، من وهن في وهن لوهن. ما أجمل الغزل في حتى ترتق المادة، شيء له إبداع عظيم يخلي الإنسان من التفكر والتدبر يشكر الله إزاي، ما يحتار يتلبخ يشكره إزاي عندما يرى أن بعد هذا الهراقل ما يفصل ويعبر هذا الثم المشكل قبر. عندما يتآكل يأتي له دود أطرم ما فيش له سنان
بياكلوا هم النم بالراحة، وبعد كده الدود ده يموت. شوف الحنية، الدود ده يعد الأرض لأنه من مكونات الأرض، تقعد تاكل فيك هم النم لحد ما تخلص خالص. الأطراب أي الجلد، والصلب له مقدار مبين ومعلوم نعي، وبعد ذلك يعود للواقح الرياح التي أتى منه. هو والأطراف لأنهما من مادة واحدة مكونة من ماء، منها كل شيء حي. وجاءت النار التي أتت إلى التش وأدت إلى تراب، ماء نار هواء أدت إلى هواء، أدى إلى زعابيب تراب كونت نجم الحديد. مناسك الخمس منها بنيت المناسك. ما أنا قلت المثلث الخماسي ده قبل كده، المكونات خمس: ماء نار هواء تراب حديد. منها بنيت الخمس مناسك حتى نتمكن من عبادة الله الخمسة فروض اللي تهمنا بعدم الصلاة والإلحاد والشرك والهجايص وقلة الأدب. ما هو أصل في بهايم شغلتها كده تهيم في فلاه الشيطان وتركت فلاه الرحمن، بقى ربها الشيطان إلهها هواها، تقول اللي هي مش عارفاه. والله ما يعوا المصطلحات اللي اتهمونا بيها ولا معناها إيه. وعندما قيل ماسوني، قيل ماسوني يعني يا أهل الماسونية هذا يتكلم بالحق فاعلموا ما يقول إلا الأعرابي الماسوني. طب ما تشوفوا ماسوني ليه؟ إيه اللي مسه بالنية ماسونية؟ إيه اللي مسه في النية ماسونية؟ يا بهلول يا عبيط، يا اللي ما انتش عارف تشوف اللي قدامك مين، ولا انت عارف تبص في كتابه مين، ما انت فاقد الوعي كما أنك فاقد السيطرة القائمة على اللاوعي مع سفك الإصرار والترصد. ولكن اعلم أن سيأتيك أهل الوعي بإعاء ياخدوك كده ويرموك في مزبلة التاريخ. كنت من أهل علم وعديم التقوى، ولا أهل رأس مالية وعديم التقوى، ولا أهل حكم وعديم التقوى، بمثلث فرعون وهامان وقارون. واعلم أنه فاشل، والآن يلقب بفاشل حتى تعي ما تقول. أنت بتقول إيه؟ ما أنت البعيد ما أنتش بتقول، حتى تعي ما تسمع. ما غيرك بيقول وشغال أهو كويس ما شاء الله عليه، ومهيأ وهيئوا جمع هيئ. تقوى الله في من هيئ، وتقوى الله فيما نراه في قلبك. لأني سأريك قالبك، هذا أمر الله. ما أنت خايف مت يا ملك الموت، ما أنت نازل موت في 50 تريليون واحد أهو متحكم في أعمار. ما أنت أهو ملك الموت أهو شغال أهو، أمر منك تريار واحد كل يوم. طب أنت بقى نسيت يا ملك الموت أنك ستموت؟ يا من تحكم بالموت كلمة، كما كانت كلمة كن تكون ظل شكل قرآن جسده في كتيب صحيفة نقرأه، ويشكل لنا كتابنا ودستورنا وقوانيننا اللي وضعها لنا ربنا. رقم 1 الخالق، رقم 2 المادة ذات الأنبياء خير من اصطفى من مادة، رقم 3 المواد التي سترث هذه المادة. وما أنا إلا بشر مثلكم وما نحن إلا بشر أمثالكم، ولكن هناك فرق حتى لا نهلوس ونستعبط. فلب الموضوع، لأن زي ما أعلمتكم إن دي آخر تسجيلات، ولكن عندما أرى تعاملات مش عجباني في الشركة وسوء فهم هنا علينا أو هناك على من يأتي، فأظهر للتوضيح
فقط، ولكن عندما أظهر أحمل من قوانين فجرها هذا المتخلف عقليا اللي أدى إلى ما نحن فيه الآن، بعد ما أن استرحنا وأرحنا وكفانا فرض واحد ينوب عن ما خلق في السماوات والأراضين، لأن أولنا وثالثنا الله. إن لم تر إلا اثنان من البشر فاعلم أن أولهم الله وآخرهم، إلى أن تعي ما بينهما. يا هرطيق، يا متهرطق، يا بعوضة، فعلت بك في هرقل عملية زيادة الصفر. هرقل أبو 9 أصفار اللي ستراه في مدينة الشمس وزوجته وراء،